وانتصار على الوحشية والإرهاب. وأعلن هنا من هنا وللعالم أجمع انتهاء وفشل وانهيار دولة الخرافة. ابتعد عليك، ابتعد عليك خويا ابو قنيدر، ما عشت ويانا لحظة انتصار. اقول لك شهوة ويانا لو علينا. اخويا ابو قنيدرة، يا تلقى هاي طقة قيطانك، طقة قلبك. ألهذه الدرجة تحب أبا قنيدرة؟ لا والله، بس من ما تخرب عندنا حذاء هسه وين اودي الفردة الثانية؟ المهم هيا بنا لندفنه. لا علي، من هسه يجيبوا شعر بنات واشتري بيه. مولاي الامير، لقد انتهت دولتنا، نحن اخر داعشين بقينا، ما الحل؟ لا عليك يا كليب، لقد نصبوني آدما على قرية صغيرة وسأجعلك المسؤول فيها على النجز. امشي نجز، امشي نجز، بعدك عايش اللحظة، مو سحلونا ساعة ما سمعت ايش يقول. فعلا لم يبقى سوى أنا وأنت والشيطان ثالثنا. ما رأيك لو أتزوجك ونخلف دعاشيش صغار حتى لا ينقطع نسل دولتنا؟ ويحك، تتزوجني؟ أدري كان كل شيء سوينا ظلت على هاي. لا عليك، لا عليك يا كليب، لقد كان لي الشرف أن أقاتل معك وأنت. أنا لو عندي شرف كان ما جيت وياكم، خدعتمونا بالجنة وحور العين، لو ظل على صبيح أحسن. صبيح منو؟ زوجتي. اسمها صبيح؟ لا يعني هي شكلها صبيح بس هي ما لها اسم، تحسها لغز لغز. يا كليب دعك من هذا الكلام، حتى لو قتلنا سأجرك معي إلى الجنة. وأنا سأجرك بزيج، هي من الموصل طلعونا، أنت تدخل الجنة. سلام نفسك، سلم نفسك. سيدي ما يحتاج تسحب اقسام، احنا بشلاخ نعترف. مولاي شلاخ يعور، قل له راشدي راشدي. لابسين احزمة ناسفة؟ لا وين سيدي العميد الجندي الملازم الضابط، ما لابسين بس هدومنا، واذا تريد نزاحنا عاد احنا دبسيزيه. وين جماعتكم البقية؟ شنو احنا خالد مو بعينك؟ لا بس ابو قنيدره ومات. شوف اذا على كدك بالعافية، شوف خذتنا السوالف ونسينا نتبارك لكم على الخير يا ولد، على الخير بالنصر طيحتوا حظنا. شوف مولاي هاي الزلم، هاي الزلم مو لحيتك كانها لي ما نعجع عانس. سيدي قشمروا علينا، قالوا لنا بس طبوا للجنة وتزوجوا حور العين. وانت ويلك؟ انا قشمروا علي، قالوا لي تروح مدينة الالعاب تتزوج الدولاب، شغل نفسه هو هذا ابو لحية الوسخة هذا ضحك علي، هو يقول لي نوديك للجنة وتروح الحور العين. والله لو ظل على جواد احسن. ولك جواد منو؟ تشب مولاي. والله هسه ايش فادتكم دولة الخرافة؟ وينهم اللي وعدوكم بالجنة؟ وينهم اللي ضحكوا عليكم؟ سيدي احنا ندمانين. قل له جوعانين جوعانين. مو انت اللي قلت طب الحشد والجيش تلاحقنا؟ من ذوقك هذا يا غالي. إيه هاي من كلماتي والحاني، وان شاء الله عندي عمل جديد راح تشوفونه على قناة شيطي فيطي. عمل يقول فلتوا ترى وخلوك اهل اللحايه بين الحشد والجيش هاي النهاية. ايش عجب شو ماكو قاعد صاحب دنك.